قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة سقي الماء. مشروع البير الخيري: بير ارتوازي مع حنفيات وخزان ومزقة يدوية. صدقة جارية عن المرحوم الحاج محمد منصور مطر، وعن الحاجة قلة موسى كشوى مطر أطال الله بعمرها الطيرة الثلث فلسطين. جزاهم الله خير الجزاء وأحسن الله لهم، ونسأل الله أن يجعل هذا البير في ميزان حسناتهم يوم القيامة. تفكر فيما يذكر حين يقال رحم الله فلان كان وكان وكان، لن تذكر إلا الأعمال. أعمالنا وبها سمت أسماؤنا، نمضي وتبقى هنا. أعمالنا وبها سمت أسماؤنا، نمضي وتبقى هنا آثارنا. سقي الماء من أفضل الصدقات الجارية للإنسان بعد موته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة سقي الماء.